السلام عليكم، شلونكم حبايبي؟ صحة وعافية إن شاء الله. عظم الله أجورنا وأجوركم باستشهاد مولانا الإمام الحسين عليه أفضل الصلاة والسلام. وين كنت مختفية؟ راح أقول لكم وين. طبعا تحولنا إلى منطقة جديدة حبيت أراويكم إياها اليوم، اسمها المجمع اللبناني قرب جامعة ذي قار. وهذا أحلى موكب بالمنطقة. يا رب نندعي للحلو إن شاء الله يشافيه ويعافيه. وهاي المنطقة مثل ما تشوفوها منطقة جديدة، مجمع جديد، طبعا راقي، راقي بناسهم وأهلها الطيبين المثقفين. طبعا منطقة كلش راقية، وأحلى ما بيها الناس اللي بيها كلهم متعاونين وكلهم على قلب واحد. ربي يدوم هالمحبة والألفة بيناتنا. طبعا تحولنا إلى بيت، تدرون بعد الإيجارات وماكو بيت كامل متكامل، ولكن الحمد لله والشكر نسبة نقول 80% قعدنا بهذا البيت. وراح أراويكم التغييرات اللي تصير بيه وشنو التعديلات وشنو الأشياء. تعرفون لأنه كان قبلنا مؤجر، فأكيد تعب البيت. حبيت أراويكم المنطقة وبيوتها والناس اللي بيها، طبعا كلهم موظفين. راويتكم إياها بالنهار وصورتها لكم بالليل حتى تشوفون جمالها وجمال الهدوء والطبيعة والنقاء. وهنا أخذتكم جولة للمدينة والمواكب مالتها. طبعا كل هذا التصوير كان قبل بأيام العشرة المحرم، صراحة ما قدرت أنزله احتراما للإمام الحسين عليه أفضل الصلاة والسلام. اليوم حبيت أشاركه وياكم، وكان شامل لكل فعالياتنا خلال العشرة المحرم. وهنا نزلنا للمدينة نتسوق شغلات تفيدنا للتوزيعات. حبيت أراويكم المدينة بازدحامها وبأهلها الطيبين. هنا راح أراويكم المواكب اللي منتشرة على طول الطريق والتوزيعات اللي صارت. حبيت أراويكم هذا الجانب. وهنا من رجعنا هاي جانب من توزيعاتنا، والتوزيعات هذه ما كانت يوم واحد، كانت أيام مختلفة وحتى يوم الحجة. وهاي كل احنا المنطقة متشاركين بهالتوزيعات الحلوة في سبيل أبا عبد الله الحسين وإحياء ذكرى. وهنا مشاركاتنا كانت واضحة وموجودة في كل مجلس. الحمد لله أقمنا المجالس، والعشرة الأولى أحييناها بذكر أبا عبد الله الحسين، وإن شاء الله مستمرين بالعشرة الثانية. حبينا نراويكم هيك شغلات، ما دخلت بالتفاصيل صراحة بكيفية طريقة إعدادها، ولكن حبيت أراويكم جانب من إنه كملناها وبدينا نهيئها ندزها للمواكب. أتمنى ينال إعجابكم هذا الفيديو ونوع من المشاركة وياكم ورجعتنا وياكم، وإن شاء الله يا رب يكون بيت الخير والسعادة علينا، وإن شاء الله نستمر وياكم بعرض ما هو مفيد لكم إن شاء الله. وراح أقول لكم على أسعار البيوت اللي موجودة هنا واللي يحب يشتري وشون الآلية مالتها. المجمع اللبناني السكني في الناصرية قرب جامعة ذي قار. اللي يحب يشوفه راح أراويكم البيت من الداخل وأراويكم التغييرات أول بأول وشون راح نسويه، وإن شاء الله احنا مستمرين وياكم. اطلبوا مرادكم حبايبي، هذا خبز العباس، اعطانا مرادنا وإن شاء الله يعطي الجميع، وإن شاء الله يا ربي ابن العايدين كل سنة وكل عام. وهنا القاسم عليه السلام شلون جهزنا الأكياس ورتبناهن بهالشكل هذا. يا ربي ينطي كل طالب مراد ويشافي كل مريض. ويعني صراحة الحمد لله والشكر أهل البيت ما قصروا ويانا، وإن شاء الله ما يقصرون ويا كل واحد طالب مراد. اللي إذا عجبكم الفيديو أتمنى ما تنسوني باللايك والاشتراك، وراجعين إن شاء الله. وأني موجودة ومتواصلة وياكم صراحة، ولكن ما نشرت هاي المدة لأنه قلت لكم احتراما للإمام الحسين. وهذه بعض توزيعاتنا حبايب قلبي، دمتم في رعاية الله وحفظه. إلى اللقاء في فيديو آخر. مع السلامة، وشكرا على كل من سأل علينا.